السلام عليكم، صباح الخير عليكم. معكم عادل من اوتوبيب. اليوم رانا مباشرة من قصر المعارض عفوا، وهنا رانا باش نشوفوا le modèle جديد تاع سوناكوم le K12. دوك نديرو عليه جولة من برا ومن الداخل ونكتشفوه كيف كيف. بزاف ناس سقساونا عليه، قال لك كيفاش هذا le modèle جديد تاع سوناكوم. هيا مالا تنقلنا حتى لهنا باش نشوفوه مع بعض. Voilà، هذا هو الموديل الجديد تاع سوناكوم K12. دوك نحكيو على ال motorisation تاعو، نحكيو على les options اللي فيه، les équipements اللي فيه، نحكيو عليه بال détail. Donc motorisation، تجي فيه موتور 2 لتر 9 4 سيلندر بقوة 158 حصان وعزم دوران 480 نيوتن متر، وهذا يتصل مع علبة يدوية à six vitesses اللي راهي تبان منا. Donc فيه boîte de vitesses manuelle à six rapports. كما قلنا موتور 2 لتر 9 turbo diesel 4 سيلندر يولد قوة 158 حصان، 480 نيوتن متر من عزم دوران. Donc هنا الجهة الميكانيكية. نزيدو نشوفو l'avant، نشوفو باللي فيه essieu avant ordinaire، يعني deux roues برك في l'avant، لكن في l'arrière راح نشوفو باللي فيه essieu jumelé كيما راهو يبان هنا. Donc فيه deux roues في l'arrière. Voilà، avec une capacité de chargement تلحق حتى 8 طن. و le plateau هذا ماشي حيكون plateau basculant، donc le plateau هذايا يتبدل. Donc هذا ماشي plateau basculant وحيكون ويقدر يكون فيه des équipements واحد اخرين. Donc كيما رانا نشوفو هنا باللي فيه des feux arrière halogènes كيما راهم مشاهدين. دوك نشوفو l'intérieur. دوك رانا بدينا من الجهة الخارجيه، دوك نروحو directement l'intérieur. هذا الموديل كيما قلنا موديل جديد من عند شركة سوناكوم اللي هو le K12. هاوليك كيما راهو مكتوب هنايا، هذا le modèle K12. دوك نشوفو la face avant تاعو، نشوفو بلي فيها des feux full LED كيما راهو يبان هنايا LED. عندنا feu de jour LED، donc من الشمس برك اللي ما راهوش يبان، antibrouillard halogène. Voilà، هادي هي la face avant ديالو. Bien sûr équipé ب des rétroviseurs un peu partout كيما هذا وهذا باش نيفيتيو les angles morts كيما راه يبان هنايا، هادو باش نيفيتيو بهم les angles morts باش وهذاك شغل داخل في côté sécurité باش نيفيتيو الحوادث و les angles morts. دوكا الناس اللي طلبت باش نشوفو l'intérieur، دوك ندخلو نشوفو l'intérieur ديالو. بسم الله ما شاء الله. دوك طلعوا نشوفو l'intérieur تاعو. بسم الله. عندك ال poignée هذا لهنا باش تشد وتطلع. بسم الله. Voilà، donc هذا هو l'intérieur ديالو. Donc نبداو autoradio هنا فيه Bluetooth، donc عندك بلوتوث لهنا، عندك climatisation manuelle كيما راهو يبان هنايا، عندنا volant en cuir، cuir perforé ايضا، plus les commandes au volant لهنايا هاوليك كيما راهو يبان هنايا. Voilà، عندنا instrumentation digitale. Voilà، دوكا نوضوه نشوفو. Bon، كيما قلت لكم فيه boîte de vitesses manuelle à six rapports. Donc لهنايا نوضو، نقدروا نوضوه. بسم الله، نوضو ما شاء الله. Voilà، كيما راهو يبان هنا instrumentation digitale. نعاودو قلنا climatisation manuelle. Donc عندك لهنا 3 places كيما راهو يبان هنايا، عندك le siège هذاك rabattable، bien sûr une petite couchette في l'arrière هاي ليك، vitres électriques، les espaces de rangement منا من هيكا عندك les espaces de rangement. هنا عندنا les espaces de rangement تاني هنايا porte-gobelet. Voilà، accoudoir côté chauffeur. Voilà، كيما هذا rétroviseur اللي قلت لكم عليه. شوف كيما هنايا تقدر تشوف l'angle mort هذايا اللي هنا تحت الباب كيما راهو جاي السيد، parce que هذه لو كان ما كاينش rétroviseur ما تقدرش تشوف واش كاين من تحت. الناس اللي تسوق الكاميون موالفه بالكاميون على بالها واش راني نقول. Voilà، عندنا porte-gobelet واحد اخر هنايا. Voilà، donc هذا هو le سوناكوم K12. دوك نعاودو نشوفو من برا، الناس اللي ما شافتوش تقدر تعاود تشوف. بسم الله، شكرا بارك الله فيك. Donc هاوليك هذا le K12، قلنا capacité de chargement تاعو 8 طون، ويقدر يتبدل l'équipement تاع l'arrière على حساب ال besoin، يعني بلاطو ولا plateau basculant كيما هذا، plateau ordinaire، plateau basculant، عندك conteneur، frigo، donc على حساب ال besoin تاع ال client. هذا راهو هنا exposé في la SAFEX، راهو juste un prototype، donc la production تاعو تبدا العام الجاي ان شاء الله، 2025، 2025. فيما يخص السعر حيكون رخيص على le K120. هذا le K120، الموديل الاول تاع سوناكوم، كيما على بالكم، كيما راه يبان هنايا. donc هذا على حسب المعلومات اللي عندي راح يكون رخيص على le K120. هاوليك هذا K120، هذه هي. donc هذا هو، ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا وعرفتوا le K12، الموديل الجديد تاع سوناكوم. نشوفوا شوية اسئله، ممكن كش ما نلقاو كاش سؤال نجاوبوا عليه. climatisé، يعني نعم، الناس اللي تسقسي على ال climatiseur فيه climatiseur. الناس اللي تسقسي على ال motorisation فيه motorisation 2.9 turbo diesel 4 سيلندر بقوة 158 حصان و 480 نيوتن متر من عزم دوران، relié avec une boîte de vitesses manuelle à 6 rapports، و le pont تاعو l'arrière c'est un pont jumelé، donc فيه زوج روض bien sûr parce que 8 طون ويتساق باللور. هذه هي. والسعر ديالو كما قلنا هذا le K12 راح يكون رخيص على le K120. الناس اللي لحقت دوكا في ال live، نقول لكم باللي شفنا الموديل من برا ومن الداخل في ال live. دوك كي نقدر نكمل ال live تقدروا تعاودوا تلقاوه في la page وتقدروا تعاودوا تشوفوا ال live من A ل Z. 120 على حساب علمي راهو يدير 12 مليون دينار، يعني مليار و200. la cabine فيها une couchette من اللور، نعم، la cabine فيها couchette من اللور. فكرة على السعر، قلت لكم باللي السعر تاع هذا تاع ال K12 عفوا يدير قل من K120، K120 ويدير مليار و200. هذه هي. هذوك ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا في la vidéo هذه. والناس اللي ما لحقتش بال live من الاول، دوك كي نكمل ال live تقدروا تشوفوا كاع les détails parce que تلقاو le live enregistré في la page. حافلات، شكرا، بارك الله فيك كيف فكرتني، الله يفكرك في الشهادة ان شاء الله. هم لك les modèles تاع سوناكوم، les bus جدد، voilà هادو c'est des modèles جدد من شركة سوناكوم.